اسخنت رومي ميغانا ميغانا غانا غانا انا. السلام عليكم إخواني أخواتي، في فيديو جديد. اليوم سنقدم لكم كيف تعطي للطيور الزبرة البيض. كما تلاحظون تقطع قطع صغيرة لكي تسهل عليهم أخذ البيض. كما تلاحظون الذكر يدور حوله لكي يأكل منه. كما تلاحظون الآن بدأ يأكل منه، مع العلم أنه لديه فراغ، وهربت الأنثى التي كان تزوج معها. تنسوا الاشتراك والضغط على الزر لايك.